السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ النهارده عاملين ايه؟ النهارده بقى نازله كده ان شاء الله كده في مكان عندنا جميل قوي في منتهى الروعة والجمال. المكان ده احنا هنا مسمينه اسمه الجزيرة. مش عايزة اقول لكم الجمال والروعة اللي فيه، يعني طبيعة خلابة جدا. تعالوا بقى شوفوا المناظر الجميلة كده وانزلوا كده معايا الارض كده وشوفوا المناظر الجميلة دي. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. بصوا الحلاوة والجمال. دي الكوسة على طبيعتها، شايفين الزرع طالع كده يعني رباني كده، طبيعة كده جميلة وخلابة. وشفتوا الخس ده احنا بنسميه خس حملاوي. الخس ده جميل جدا، انتوا طبعا عارفينه. ده على الطبيعة كده زي ما انتوا شايفين. بسم الله، شايفين القمر وشايفين الجمال. شايفين الجو، مش عايزة اقول لكم الجو هنا يعني روعة جدا، ربيع. وريحة الزهور طالعة بقى، مش عايزة اقول لكم جميلة جدا. انا خلصت الاكل وطفيت عليه، طفيت عليه النار، وقلت بقى انزل كده اخد جولة في الارض تحت كده في الشمس كده والطبيعة. مش عايزة اقول لكم الجو عامل ايه دلوقتي، بجد انا مش عايزة اطلع، نسيت الصيام ونسيت مش عطشانة، يعني مش عايزة اقول لكم الجو جامد هنا قوي قوي قوي. شايفين الهوا؟ الهوا هنا مش عايزة اقول لكم، والشمس جميلة جدا طالعة كده، حاجة جميلة قوي. إيه، اللهم صل على النبي. شايفين الحلاوة؟ بسم الله ما شاء الله. بجد سبحان الله، عظمة الخالق فعلا. بسم الله ما شاء الله. شايفين الطبيعة والجمال فعلا. الله، اللهم صل على النبي. ايه رأيكم في الجمال ده؟ بصوا انا حبيت اوريكم كل حاجة كده على الطبيعة. بصوا الليفت تحت كده، يعني ما شاء الله. بصوا اللي انا بوريهولكوا ده كده، ده ورق الليفت اهو. ده الليفت ده الورق بتاعه. شايفين الفل؟ بسم الله ما شاء الله. شايفين الفل الاخضر عامل ازاي؟ حاجة جميلة قوي وحاجة كده. انا يعني انا صايمة اصلا وريقي جري كده على الحاجات دي، مش عايزة اقول لكم. إيه ما شاء الله. شايفين الجمال والطبيعة؟ بسم الله ما شاء الله. ده الفول الاخضر. اللهم صل على النبي. تسلم ايد اللي زرع الزرع ده كده، يا رب ربنا يرزقه ويعينه. انا مش عايزه اقول لكم الارض هنا مخليها يعني جميله جدا، زرع فيها كل حاجه، منوع كل الخضار منوعه، يعني ده خس وكوسه ولفت. وفي زرع تحت هنا قمح. تعالوا بقى نتفرج كده على الارض بقى من تحت كمان. شايفين الجمال؟ بصوا الارض هنا عامله ازاي. اللهم صل على النبي. بصوا من الحلاوه. ده بقى الكرنب. شايفين الطبيعه والجمال؟ ده شجر جوافة على فكرة. الشجر العالي ده شجر جوافة، طبعا لسه ما طرحتش، مش اوانها لسه. وده الكرنب. شايفين الجمال؟ اللهم صل على النبي. بجد انا يعني انا منبهر هنا من الطبيعة والحلاوة دي. احنا حابسين نفسنا في المطبخ وفي البيت والولاد. بس بجد انا اتخنقت وقلت لا، انا هنزل افك شوية. على فكرة انا نازلة اصلا. صاحبة الارض اللي تحت دي طبعا هي بتبيع الخس اللي انت شفتوها، فانا قلت هنزل اجيبه من تحت من الارض عشان اشوف الجمال كده والطبيعة كده على على كل حاجة على وضعها. واوريكم الجمال والطبيعة الخلابة اللي ربنا خلقها لنا، واللي احنا لازم نتمتع بيها ونعيش كده الحياة الجميلة ديت. شايفين القمح؟ بصوا الحلاوة والجمال. سبحان الله. بسم الله ما شاء الله. يعني انا مش عايزة اقول لكم، بسم الله ما شاء الله. والمفاجأة بقى والعنصر المفاجأة في اخر الفيديو هتشوفوه ان شاء الله، هيعجبكم. حاجة جميلة جدا. وفعلا وجعلنا من الماء كل شيء حي. دلوقتي هتشوفوا الارض ديت على النيل بتتروي كده من مية النيل، مية طبيعية ونضيفة كده، حاجة كده زرع نضيف. بصوا ما شاء الله على الجمال. شايفين القمح عامل ازاي؟ ما شاء الله. وبصراحة ويعني واللي زرع الأرض دي يا رب يحفظه كده يا رب ويحميه. ما شاء الله منسقها كده ومخليها كده جميلة ومنسقة. بسم الله ما شاء الله. بصوا تعالوا بقى نشوف البصل الأخضر كده في الأرض. بصوا الحلاوة. بجد انا عندي يعني انا والله بجد انبهرت من مرتب الارض ترتيب حلو قوي، وزارع كل حاجة وكل حاجة كده منسقها جنب بعضها. شايفين الخيال والجمال؟ الله، بسم الله ما شاء الله. انا مش عايزة اطلع اصلا من الارض ولا عايزة اروح البيت. شايفين الكرنب شكله عامل ازاي؟ اللهم صل على النبي. الله على الطبيعة والجمال. بجد احنا حابسين نفسنا في البيوت وفي المطبخ والولاد وكل شوية الولاد يتخانقوا. بجد انا قلت هنزل افك شوية بقى كده وابعد عن الولاد كده وعن البيت وعن المطبخ، وانزل افك بقى كده مع نفسي شوية. شايفين الحلاوة؟ بصوا
بجد أحلى فسحة وأحلى خروجة هي خروجة الطبيعة الخلابة دي، الطبيعة فعلًا طبيعة رباني بسم الله ما شاء الله. بجد يعني هيقابلنا لسه حاجات أحلى وأحلى دلوقتي، هتشوفوا الجمال والطبيعة على طبيعتها فعلًا. ما تستعجلوش وتقفلوا الفيديو، كملوا معايا للآخر هتشوفوا بقى الحاجة الأجمل من كده كمان. شايفين الجمال؟ بصوا بقى الزهور كده مزهرة وريحة الزرع طالعة جميلة قوي، يعني ريحة حلوة قوي بجد، ريحة كده طبيعية. شايفين الحاجات الجميلة؟ الله، شايفين القمر؟ بسم الله ما شاء الله. ده الفول الأخضر. بصوا الشجر، وعلى فكرة فينا كمان أنا اتفاجئت لقيتهم زارعين طماطم، بس هي لسه خضرة على الشجر، خضرة لسه ما استوتش. وان شاء الله هتابع معاها برضو، ولما تستوي هوريها لكم على طبيعتها كده على الشجر. بصوا هي واحدة بس اللي استوت لو تاخدي بالكم كده اهي. بصوا هي واحدة بس اللي استوت اهي، هي الوحيدة اللي في الطماطم استوت كده، بس كله لسه اخضر زي ما انتم شايفين كده. ده شجر الجوافة بقى. ان شاء الله برضو لما تطرح هنزل تاني بفيديو تاني وهوريكم الطبيعة هنا. انا حبيت كده اخرجكم بقى من جو المطبخ والاكل والطبيخ بجد احنا بنمل برضو، يعني عايزين كده نغير جو ونشوف الجمال والطبيعة دي. بصوا الجمال والطبيعة اقسم بالله حاجة كده تشرح القلب. والله العظيم انا نزلت، يعني مش عايزة اقول لكم، انا حاسة ان كانت روحي رايحة وردت لما شفت الهوا كده بصوا المسجد بقى اللي في البلد، بصوا المسجد الجميل ده. شايفين الخص؟ شايفين الخص والجمال ده؟ بسم الله ما شاء الله. شايفين؟ شايفين القمر؟ بصوا بقى، اللهم صل على النبي. ده الطريق ده بقى مودينا على مكان جميل جدا، يعني مكان في منتهى الروعة. المكان مكان اللي هو روح مصر، وهو ده اللي يعني مش عايزة اقول لكم بقى، خليها مفاجأة. بصوا الجمال، بصوا القمح، اللهم صل على النبي. شايفين السنابل؟ شايفين سنابل القمح دي دهب مش سنابل. شايفين الجمال؟ بصوا الطريق ده بقى مودينا على على مكان جميل جدا، وكان حلو قوي وبصراحة انا مش عايزة اقول لكم، انا مش عايزة اروح اصلا. بصوا من الجمال. لو انتوا مكانها هتروحوا ولا هتفضلوا قاعدين في المكان هنا؟ بجد انا مش عايزة اقول لكم، الهوا هنا يرد الروح فعلا. الهوا مع ريحة الزهور دلوقتي طبعا اللهم صل على النبي، الاشجار والزهور دلوقتي بتزهر، الخوخ والبرتقان وكل الأشجار دلوقتي الفاكهة بتزهر. فالريحة طالعة، أنا مش عايزة أقول لكم أقسم بالله جميلة جدا مع الهوا كده مع الشمس. أنا مش عايزة أقول لكم أنا نفسيتي، يعني أنا كنت تعبانة طبعا من المطبخ طول النهار، فما شاء الله يعني اترفعت 100 درجة. شايفين الجمال؟ فعلا الطبيعة دي بتوديكي في حتة تانية خالص. اللهم صل على النبي. يعني دماغنا دايما يا جماعة كده، وحياتنا وروحنا مش هتبقى في المطبخ على طول. طبعا لازما كده شوية هدوء وريلاكس كده، وشوية برضو خروج، ونهوى عن نفسنا ونرفه كده عن نفسنا، ونشوف الجمال والطبيعة الرباني اللي ربنا خلقها لنا، لازم نتمتع بيها. بسم الله ما شاء الله. بصوا الأرض هنا كبيرة جدا وفوق الخيال. بصوا بقى المفاجأة الجميلة، بصوا بقى بعد ده كله كده هنشوف ايه بقى دلوقتي. بسم الله ما شاء الله. بصوا الجمال، اللهم صل على النبي. شايفين النيل وجمال النيل؟ النيل ده في بلدي وانا افتخر. إيه ما شاء الله، يعني انا عايزة اقول لكم الجو هنا حلو قوي قوي. المية والهواء وانتوا عارفين بقية الاغنية. إيه ما شاء الله. بصوا الجمال، شايفين النيل والحلاوة، بصوا الطبيعة. طبعا احنا عندنا هنا في ناس لسه عايشة على العصر القديم. زي ما انتم شايفين كده يعني عشان ما رضيتش اجيب برضو الوجه قوي. بصوا ما شاء الله الاحساس ده يعني احساس كده الايام زمان. والناس اللي كانت بتغسل في النيل، وشايفين الجو والجمال والطبيعة. ولسه في ناس ما زالت لحد الآن في البلد هنا بتغسل وبتنزل النيل، وزي ما انتم شايفين كده عايشين الطبيعة. الناس اللي هي العادية البسيطة الجميلة، بجد ناس جميلة جدا وطيبة جدا، وناس كده يعني على قد حالها، مش في الإمكانيات، على قد حالها في الطبع. في أمورهم الطبيعية. بسم الله ما شاء الله. بصوا يعني أنا مش عايزة أقول لكم،
بصوا القعدة هنا ب100 سنة قدام والله، يعني قعدة حلوة قوي، والمكان هنا جميل جدا. شايفين النيل وجماله. يا رب كده الفيديو ده يعجبكم، والبلد اللي انا منها انا بفتخر ان انا منها تعجبكم. بسم الله ما شاء الله. شايفين الجمال؟ انتوا لو مكاني هتحبوا ان انتوا تسيبوا البلد دي وتمشوا، ولا تفضلوا قاعدين فيها؟ هي الطبيعة جميلة جدا. وكتير اقترحوا عليا ان انا اسيبها واخرج واقعد في القاهرة او اقعد في مكان تاني، بس انا قلت لهم لا. ويمكن هم هيشوفوا الفيديو ده وهيسمعوه وهيضحكوا دلوقتي لما يسمعوا الفيديو دوت. كتير، اوقات كتير قالوا لي تعالي واطلعي عيشي بره، قلت لهم لا، انا حاسه ان روحي في البلد ديت، انا عامله زي السمك في الميه ما بطلعش منها. وفعلا النيل هنا والجو هنا يعني مخليني مش عايزه اروح في اي مكان تاني. شايفين الجمال؟ صلوا على النبي كده وقولوا الحمد لله على النعمة اللي احنا فيها، والرضا اللي ربنا معيشنا فيه. الحمد لله، ده رضا من ربنا. بصوا الجمال والطبيعة ان احنا نشوفها بعيننا كده، ونعيش الطبيعة دي ونعيش الجو الجميل ده. احنا في نعمة الحمد لله. يا رب يديمها علينا يا رب، واحفظها من الزوال كده يا رب. ويرزقك كده بصحة دايما دايما يا رب كده ان شاء الله. شايفين؟ بصوا انا مش عايزة امشي بجد، يعني والله بجد انا مش عايزة امشي. الجو تحفة في منتهى الخيال، ومش عايزة اقول لكم بصوا الجو عامل ازاي. بصوا الشمس اصلا طالعة كده منورة الدنيا، والزرع كده مرعرع، والريحة طالعة جميلة، والنيل حواليا كده زي ما انتوا شايفين. قولوا لي بقى اروح ولا افضل قاعدة هنا؟ بصوا الجمال. مش عايزة اروح يا جماعة بجد، الجو جامد. اللهم صل على النبي. بصوا، والست اللي بتغسل دي بقى كده، انا مش عايزة اقول لكم حسستني كده بجو حلو قوي، بالريف المصري فعلا الأصيل. شايفين الحلاوة؟ المكان ده عالي شوية عن البحر، فأنا طلعت كده فوق عشان أوريكم المنظر كده من فوق عامل ازاي. بصوا الجمال. بصوا، اللهم صل على النبي. طبعا دول الشباب دول ان شاء الله كده هوريكم برضو في مكان هنا في الجزيرة عاملين ملعب كورة كده، استاد كورة بينزلوا يلعبوا فيه. هنزل في يوم وهصور برضو هوريكم بجد. حياة جميلة جدا، وروح حلوة قوي، والبساطة جميلة جدا هنا. شايفين الحلاوة والجمال؟ اللهم صل على النبي. شايفين؟ ده الشجر الطماطم اهوت في الأرض. بصوا، ايه رأيكم في الجمال والحلاوة ديت؟ يا رب يعجبكم الفيديو، وتشاركوا في كل مكان، وقولوا لي انتوا من انهي بلد. اي حد شافه من اي بلد يقول لي انتوا منين. وعايزه اشوف الفيديو ده كم يعني مين شافه وقد ايه شافه. وعلى فكرة كل اللايكات اللي بتيجي انا بعرف مين اللي بعتها، وكل حاجة انا يعني بتابعها. فعايزة اعرف من اي بلد شفت الفيديو وعجبكم ولا لأ. وان شاء الله هتشوفوا احلى واحلى كمان، وفي اماكن هنا جميلة جدا هوريها لكم. بصوا الجمال. شايفين المسجد؟ المسجد من على بعد كده يعني انا مش عايزه اقول لكم شكله يعني تحفه. بصوا الغله عامله ازاي، القمح. شايفين السنابل؟ اللهم صل على النبي. اقسم بالله عامله زي الذهب بالظبط. شايفين؟ سبحان الله، اللهم صل على النبي. شايفين القمح؟ يعني القمح يعني ما شاء الله مال الارض. والنيل. يعني انا بصوا عايزه اقول لكم، يعني شفتوا قصه سيدنا يوسف عليه السلام؟ يعني تحس ان الجو ده جميل جدا وحاجه كده، يعني روح حلوه قوي. فمش عايزه اقول لكم بجد الاحساس ده انا حاساه دلوقتي. اللهم صل على النبي. الاحساس ده جميل جدا. شايفين القمح؟ يا رب يزيد مصر خير دايما يا رب، ويجعل فيها الخير دايما يا رب، وما ينقطعش منها ابدا، ويرزق كل الناس يا رب كده. شايفين الجمال؟ انا لما بشوف الحاجات ديت انا ببقى مبسوطة جدا ان مصر فيها خير وفيها ناس طيبة، وفيها اماكن جميلة ان احنا نزورها برضو ونعيشها، واوقات حلوة. يا رب يجعلها دايما كده يا رب، اوقات سعادة وهنا يا رب على كل حبايبي يا رب، وعلى المسلمين وامة محمد اجمعين. شايفين الجمال؟ ايه رأيكم؟ عايزة كل اللي يشوف الفيديو ده يبعت لي ويقول لي رأيه في الفيديو ده ايه، ولو حابين ان انا اصور تاني في اماكن تانية وتشوفوا حاجات حلوة برضو
ابعتولي وأنا هصور وأنا مستمرة معاكم إن شاء الله. وطبعًا مش هيبقى مطبخ بس، يعني نغيّر كده شوية من الأكل ومن جو البيت. يعني حتى أنتم كمان روحكم المعنوية تترفع كده وتشوفوا مناظر جميلة. أنتم طبعًا في ناس قاعدة في البيوت ما بتخرجش، فأنا حابة إن أنا أورّيها الطبيعة والجمال. بُصّوا الجمال يعني على طبيعته. بُصّوا بقى الحلاوة ديّة، دي بقى اللي إحنا بنسمّيها ترمبة المَيّة. شايفين الخضار؟ اللهم صل على النبي. صاحبة الأرض هنا اسمها الست ورد. الست ورد دي محترمة جدًا. بجد أنا باعزّها أوي. أنا ساعة ما بانزل عندها هنا أي حاجة باعوزها بتقول لي اللي أنتِ عايزاه يا أم ملاك، كل حاجة تحت أمرِك. وبجد ست محترمة جدًا. شايفين ترمبة المَيّة وشايفين المَيّة والطبيعة. اللهم صل على النبي. يا رب بسم الله ما شاء الله، يا رب ديمها نعمة يا رب، واحفظها من الزوال، ويجعل مصر دايمًا في خير وفي عمار، ويبعد عننا يا رب كده كل حاجة وحشة وكل شر يا رب، وابعد عنكم كل شر، ودايمًا يا رب بصحة وسعادة وتشوفوا كده الهنا إن شاء الله. شايفين الجمال؟ بسم الله ما شاء الله. وخلاص كده بقى إحنا طالعين كده، خلصنا الجولة بتاعتنا النهاردة وطالعين. بصوا بقى الحلاوة. بسم الله ما شاء الله. شايفين المسجد ده أنا يعني أنا باحبه جدًا.